شنو هي ليدي نتاع الندوه هذه؟ ليدي سي كيفاش عبد يسي انجاجي في الشون بوبليك، كو سوسوا معناها في السانديكا ديتيديون ولا كو سوسوا في السياسه ولا كو سوسوا في رديف، يجي يحكي الاكسبيريونس نتاع ان جون تونيزيان ساهم الى بارتيسيبي ومارس حقوقه. ما نحبوش معناها تحكيوا لنا خرافات معناها وحكايات نعرفوهم معناها ثم ما نعرفش قداش من ندوه باش الناس معناها يتقابلوا فيهم باش يحكيوا معناها حكاياتهم. نحبوا نفهموا كيفاش مواطن تونسي معناها كان معناها قاعد على الفوتوي نتاعو يتفرج في التلفزه، يتفرج في تي في سات، يقول لك انا معناها التلفزه هذه كرهتها وهذا النظام هذا كرهته والظلم هذا انا كرهته، كيفاش معناها يخرج من داره وكيفاش معناها يمارس الواجب معناها كمواطن معناها في الشون بوبليك. كاو هذاك هو السؤال. ثم مشكله في تونس اللي هي القناطر معناها والكياسات والبلاصات والسبيطارات نحسبوهم انجازات. وش عليه معناها ثم شخص بفلوسه معناها بالفلوس اللي عنده في البنك نتاعو عمل لنا احنا معناها ما سندناش ما عطيناش الفلوس نتاع الضرائب، جاي نوزافون في سيرفيس قالنا عيب انتوما ما تستحقوش اما انا نعمل لكم السبيطار، ولا انتوما معناها ما سالتوش وش نعمل لكم مكتب. راهو الفلوس معناها مش فلوس الجماعه، فلوسنا احنا، فلوس الشعب. ثم فرق كبير هذه معناها في العقليه لازم تتبدل. راهو معنا شكون معناها ما عندناش باش نشكروا السيد الرئيس ولا ما عندناش باش نشكروا على الانجازات ولا على السيرفيس انوفون، خاطر سو سون با دي سيرفيس عملوا فلوسنا نجموا نحاسبوا. في تونس تقول له راهو كلاو فلوس الشعب، يقول لك هي بالرسمي سرقوا اما مش مشكله على خاطر كان سرقوا ومعناها كان سرقوا عملوا لنا قنطره اي ميساج. لازم نبداو واعيين اللي الفلوس فلوسنا. قاعد توا نشوف ما نعرفش حكايه فلوس الحج جوست معناها 2 مينوت على حكايه فلوس الحج. تتفرج في التلفزه سيد الرئيس معناها الى بيي الحج فهمتك العزوزه هذيك ولا العزوزه هذيك. اي انا كمواطن معناها جي كيستيون كي تري تري سامبل ويظهر لي معناها سي كيستيون ليجيتيم. الفلوس اللي خلصوا الحج مش نتاع واحد مش نتاع اثنين وخلصوا ساعه على علاش وخلصوا لوبيراسيون تاع شو اسمه الكوميك نهي من نهي. اي نشكروه معناها على خاطر الى بيي سا. انا عندي كيستيون اما نشكروه اما ما نشكروهش على خاطر نعرفوهم فلوس الشعب وجي با ريميرسي الفلوس اللي عطيتهم انا وجيمري بيان كون مو كونسلت قبل بور سافوار كان عيني في نعطي لوبيراسيون تاع لي نهدي ولا لا دوزيام كيستيون سي سي با فلوس الشعب وما عنديش نحاسب يقول لك مكتوبه هو. اي اما نحب نعرف مكتوبه هو الفلوس اللي في مكتوبه منين جايين. هذاك السؤال انا نحب نطرحه كمواطن. هو الشهريه نتاعو معناها فوالا سي تو. لو فات معناها دافوار لونسي ليدي لو فات قالت كونكريتمون توا لينا معناها يمكن 4 سوايع ولا 5 سوايع نحكيو. سي لا بروميير ايدي كونكريت سي لا بروميير بروبوزيسيون كونكريت اللي خرجت من هون. وجو تروف كو اون سوا معناها سي تري تري انتريسون. Là où je suis moins d'accord avec toi, Inès, c'est l'idée de dire j'ai besoin de m'identifier à quelqu'un, ou de m'identifier à un mouvement, ou de m'identifier à quelque chose. معناها رانا كبرنا، معناها توا كل تونسي لا برسمي on n'est pas des enfants, d'accord. On a eu le paternalisme تاع بورقيبه on a eu le paternalisme تاع بن علي. سي فري معناها ربيونا نقولش علينا معناها ولاد صغار. معناها كي تسمع بورقيبه يحكي لك يقول لك هذا كل تونس معناها انا عملته. هو معناها كذبه نعرفوها معناها اللي عملوها الفلاقه اللي عملوها معناها المواطنين التونسيين مش بورقيبه عمل كل شيء وحده. ومعناها والحكايه تعاودت دوبي 87 حقيقه من بعد شو دون بابا. دونك كبار فاهمين اون كومبرون معناها لا سيتوياسيون تاع البلاد فاهمين اللي لازم نتحركوا. ليدي سي با دو تو معناها دو دوني دي لوسون اما ليدي سي دو كونستاتي كو برسمي معناها المواطنه في تونس ولات طبقات. علاش معناها ننكروا اللي ثم فرق ما بين معناها لطفي وما بين مظفر وما بين جماعه يقول لك انا نساعد بلادي كي نقرا ديجا نساعد بلادي. كيفاش تساعد بلادي؟ الناس معناها ضاربين الحبس، الناس قاعدين يناضلوا على مش على حقوقهم بركه. مظفر مش قاعد معناها ما ناضلش جوز على حقه، لطفي ما ناضلش جوز على حقه معناها كلطفي، ما هو ناضلوا على حقوق الناس الكل. اي تو واحد قاعد معناها في كرسي يقول لك انا معناها جو سوي ابوليتيك. اش معناها جو سوي ابوليتيك؟ ابوليتيك معناها خواف. فاهمين فما في البلاد ثم معناها طبقات فما شويه دي سيتويان قال لك انا نحب نمارس معناها ما سيتوينتي. لطفي قال لك انا نحب نمارس ما سيتوينتي. رانيا قالت لك انا نحب نمارس ما سيتوينتي. مظفر كيف قال لك انا النظام هذا معناها طيح لي سرويل قاعد نمشي معناها
نشوف في روحها نكذب على روحي سورتو ما نحبش نشوف روحي في مرايه ما نحبش نشوف روحي في مرايه حتى ما نحشم روحي ثم ناس اخرين جو تروف بلو اينيس هربت ولا ثم دي جون قال لك انا جو ne veux pas encore m'engager اي احنا في بيرسا en tout cas on considère que l'engagement c'est pas une option d'être citoyen c'est pas une option معناها مش تحب ولا ما تحبش على خاطر كي تدخل السبيطار ولا كي تقري ولادك غراتويتمون ولا كي تشري لهم كلوب تتبع على خاطر عندك معناها دي ميكانيزم ديت باش تشري الكلوب tu veux bien prendre معناها اما كيفاش معناها تاخذ tout ce que tu peux prendre ومن بعد tu ne donnes rien en retour c'est pas possible c'est pas il faut s'engager dans le sens معناها on donne des leçons on dit il faut s'engager على خاطر on n'a plus d'autre choix que de s'engager وانا je pense que معناها la frontière qui va se dessiner de plus en plus dans les mois qui viennent ou dans les années qui viennent vous allez voir qu'il y a une frontière qui va se dessiner entre des gens qui seront citoyens ou des gens qui ne seront pas citoyens ou qui ne mériteront pas leur citoyenneté. نشوف les débats, نشوفوا في فيسبوك, نشوفوا الناس اللي يجيو لك عملنا des consultations citoyennes, عملنا des sondages. الناس يجيو يقول لك اما بيرسا نحبوا نفهموا شويه شنية خاطر بالرسمي الناس ما همش فاهمين شنية بيرسا. يقول لك شنو هو لايكيين ولا اسلاميين ولا شنو هو droite, gauche, libéral. On leur répond, ça peut بالرسمي معناها paraître assez étrange la réponse نتاعنا. اما la réponse راك الناس اللي يحكيوا هذا معناها لايكي واسلامي وغوش ودروات راهم بالرسمي عايشين في وهم بالرسمي على خاطر كان تقول معناها ثم في تونس المهم وثم في تونس الاهم راهو سي با de savoir معناها si on s'identifie à la droite ou à la gauche ou si on est ultra libéral ou à la socialiste on n'en est pas encore là le minimum تاعنا معناها notre dignité on l'a pas donc je تحب تحكي orientation politique ou programme politique اجا ناخذوا le minimum يعني le minimum معناها notre liberté ou ces valeurs معناها simples معناها les valeurs نتاع liberté ou la valeur نتاع dignité يظهر لي je pense pas معناها qui est un citoyen tunisien اللي مش موافق يظهر لي tout le monde est d'accord pour constater اللي معناها on n'a plus de dignité on n'a pas de liberté ويظهر لي chaque citoyen tunisien يقول لك انا معناها je considère que c'est quelque chose d'important باش واحد يبدا معناها عنده كرامته وعنده حريته donc il faut s'engager Inès c'est ça on n'a plus le choix il y a des gens qui vont déserter leur citoyenneté ou il y a des gens qui vont choisir de l'exercer. La distinction qui pour nous la programme politique, notre programme politique, notre idéologie, c'est ça. الناس الكل في تونس تشكي والناس الكل في تونس تبكي. الناس الكل تحكي هاو العائلة هذيك عملت هكا، هاو هذا مسرقونا، هاو هذا حطوه في الحبس، هاو هذا عذبوه. الناس الكل تحكي في تونس. ما فماش يظهر لي حد وضع البلاد ووضع المواطنين. يظهر لي معناها برشا توانسه ما همش حاسين بالحريه نتاعهم ما همش حاسين بالكرامه نتاعهم فلوسهم وفلوس ولادهم وفلوس معناها ابائهم وامهاتهم ما يعرفوش وين ماشيين معناها نقولش عليهم ناس يستناو معناها في رسول جديد باش يجي هما اللي هم برشا يستناو اليوم 40 سنه قاعدين يستناو شكون باش يجي منحهم كي نمشي نشوفوا الناس يقول لك عطينا يعطينا ان بروغرام كي تعطينا ان بروغرام راهم تبعوك داكوردو علاش ما نخموش فيه مع بعضنا البروغرام ولا يجيك واحد يقول لك on va vous suivre de très très près معناها on va voir ce que ça veut dire معناها c'est pas un film معناها il y a pas des spectateurs ou il y a pas des acteurs en politique tout est une question de résultat معناها en politique tout est une question de résultat ça dépend où on veut aller d'accord معناها tu as plusieurs partis politiques voilà plusieurs personnalités politiques elles considèrent l'engagement en tant qu'engagement l'important pour elle, c'est de s'engager. Tu vois, je m'engage par conscience. On ne s'engage pas pour avoir un résultat. Mais on a encore la culture du résultat. C'est très très bien. La conscience, c'est très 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 important. De toute façon, on n'arrivera à rien. Donc, peut-être que la spécificité de Birsa, pour apporter juste une conclusion à mon intervention, c'est de dire qu'on ne s'engage pas pour nous, on s'engage pour les Tunisiens. On ne veut pas s'engager pour les Tunisiens sans les Tunisiens. Et cette idée d'engager le plus de monde possible, la valeur phare de Birsa, c'est ça. On avance ensemble.